السلام عليكم سيادنا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للناس اللي مهتمين بالشراء ديال الحوايج من تركيا ولا الملابس التركيه، حاليا كاينه السلعة ديال الصيف. طبعا كما كتشوفوا احنا في واحد المحل من بين المحلات اللي كنتعاملوا معاهم. هذه بالنسبة للسلعة ديال واحد الصديق ديالنا راه شريناها ليه، ها هي قدامكم كامله. دابا راه كتدخل في الشوالات، الشباب كيدخلوها في الشوالات، كنوجدوا الشوالات باش اننا غنصيفطوها للمغرب. بالنسبة للناس اللي مهتمين بشراء الملابس التركيه، فوقيت البرد كيكون الحوايج ديال الصيف اللي كيتباعوا، وفوقيت الصيف كيكونوا الحوايج ديال الشتاء اللي كيتباعوا. طبعا الاسعار راه كتختلف من سلعه لسلعه ومن نوعية لنوعيه. الناس اللي مهتمين بالمجال وباغيين يشريو بضاعة من تركيا وتيفكروا في القضية ديال انهم يديبلاسمو حتى لتركيا ويعاود الطيارة ولوطيل وخاص اللي يمشي معاه وخاصو مترجم وخاصو، حنا كنتكلفوا بكل شيء، ما عليكم غير تواصلوا معنا. غادي نبارطاجيو معكم جميع التفاصيل اللي كتخص حول المجال ديال شراء البضائع من تركيا، وان شاء الله ما غيكون غير الخير. حنا كناخذوا رسوم خفيفة ظريفة وما كنتقلوش على الناس، واللي محتاج شي حاجة يتواصل معايا على الرقم اللي غادي تلقاوه مع الفيديو هنايا الفوق. تواصلوا معايا في الواتساب وان شاء الله ما يكون غير الخير. سيادنا السلام عليكم ورحمة الله.